أما هذا الحديث وهو أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم كان يقول بعد الفراغ من الصلاة: سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، فإنه يقول ذلك بعد انصرافه من الصلاة، هذا حديث ضعيف كما عند الطبراني وغيره.